كوثر، عندي 24 عام، باقي ما قبلتهاش حتى لشهر 6. تزوجت هاد السيد عن حب 3 سنين دابا، كنت كنعرفو قبل من 3 سنين. تزوجنا عن حب، ولدت بنية هاد العام هذا عندها عام وشهرين. عايشين مرتاحين انا وراجلي، فرحانين بخير، ما عندناش وما خصناش، يلاه بادين نخدم معاونين على الزمان، باغي نبنيو دارنا، باغي نديرو شحال من حاجة. شرينا الطوموبيل واخا باقا كريدي ولكن كتسمى ديالك، المهم تكملها. ومسكين قاد الخدمة ديال inDrive وكنعاون بيها حتى هي. ساعة فرحان هاد العواشر جالس من الخدمة ديالو اللي كيخدم ويخدم في هاد الخدمة ديال inDrive. قال لي راه العواشر هادي كتكون فيها الخدمة. قلت لي الله يسخر لك، صافي خدم اللي بان لك ديرو. قال لي راه فيها الخدمة دابا محركة. قلت لي الله يعاون. انا خدامه في ال câblage ديال بوقناد اللي جيت مع الثلاثة، مع الجوج وصلت هنا مع الثلاثة. هادشي نهار السبت. طلعت لداري هنايا تلاقيت راجلي، السلام بخير كيدوز مزيان. قلت ليه خارج، قال لي لقيتيني يلاه غادي ندي واحد صاحبي المحطة ديال سلا ديال الكيران. صافي قلت ليه مزيان. قلت ليه انا يلاه دخلت وانت خارج. قال لي واش غنديرو نوضو نخدمو على راسنا. قلت ليه الله يعاون. صافي بقى كيقلب في ال GPS على المحطة ديال سلا، ما عمرو ما مشى ليها، حيت راجلي اصلا كيخدم غير في قنيطره، قليل فين كيمشي لسلا، سلا غيمشي على حي السلام، على البلايص المعروفين بحال هكا، محطة شي حاجة بعيدة ما كيعرفهاش، كيعرفها الشارع الكبير. صافي قال لي الله يعاون انا غادي، الدري كيصوني ليا. قلت ليه الله يعاون. صافي مشى بقيت في الدار هكاك مع داك الجوي ديال 6، صيفط لي audio. قلت لي انا راه خارجه للجرد، صونيت لي ما جاوبنيش. قلت لي انا غنمشي نخرج انا وبنتك للجرده نديها الدور. صافي بقينا في الجرده شي ساعة. ملي جيت كنلقى تليفوني مصيفطين فيه واصليني ميساجات ديال شوفي انا راه ما غاديش نجي هاد الليلة، راني شاد الطريق لمراكش حتى غدا في الصباح. انا ما قلت مراكش، قلت يقدر في الاول شكيت وقلت يقدر لا غيصوني ليا غيهضر معايا، حيت واخا يكون هاز معاه الناس غيصوني عادي، الناس معاه غيصوني يقول لي جوج كلمات وغادي يقطع. ولا ملي يلاه يبغي ينوي يشد ديك la course غيقولها ليا، يقول لي شوفي راه بان لي غادي نمشي لمراكش. اصلا بكلشي بكلشي راجلي كيقول لي كبيرة والصغيرة. اصلا راجلي بحال هكا غيدي شي كورسه بعيدة حتى كيكون كيعرف داك الشخص، يكون عارفو، يعني ماشي course في inDrive، يكون عارفو اللي غيديه بلاصة بعيدة، سواء عنده موت سواء عنده شي غرض. صافي بقات هكاك، صونيت لي تجاوبني، صونيت لي في الواتساب جاوبني، ولكن الصوت مغموق بعيد فيه تخرشيش، ماشي صوتو الصافي اللي انا غنعرفو، ماشي هو. ملي تواعينا ماشي هو. شحال كان الساعة مع ديك جوي ملي يلا قريت انا دخلت مع المغرب كيأذن وانا دخلت للدار، شفت ال message دازت 5 دقائق، قلت اجي نتاكد من هادشي اللي قال لي، فين غادي مع من غادي، علاش غادي يتعطل. ملي كنصوني الصوت ماشي صوته، ولكن قلت مع الطريق ما عرفتش. صيفط لي message قلت لي مال صوتك ما عجبنيش، حيت قال لي يلا انا معايا ال client بسلامه شوية ونصوني لك. انا هو كيكون مبرزط مع الطريق مولف، حتى ملي كيكون خدام في قنيطره لا صونيت ليه وفي شي barrage ولا شي حاجة، انا دابا نصوني لك، انا دابا نصوني لك، وكدوز بصح 10 دقائق كيصوني ليا. بقيت كنتسنى ما صوناش ليا، بقيت دايخه كنمشي ونجي في السطح، بان لي واحد الحوايج بقيت تنجمعهم، طاح لي التليفون، بقيت تنقول طاح لي التليفون، تزعزعت لي ملي مشيت صايبتو دابا تزعزعت لي الصمطه ديال التليفون لداخل، لا في ماشي لا في ولكن قال لك الصمطه، المهم المعلم قال لك الصمطه ديال ال batterie ولا ما نعرف. حسيت انا قلت لك ملي طاح التليفون، قلت لك ديك التليفون انا كنجر ديك الملايه من السطح، وديك التليفون تخبط حتى الارض وقلبي تقبط عليا، وقلت من هاد التليفون ما بقى وقتاش يطيح. هو باغي يصوني لي، هو قال لي دابا انا نصوني لك كره دابا يلا غيصوني. جلست 5 دقائق وانا نمشي عند خو، طليت عليه من السطح وانا نقول ليه اسماعيل طلع عندي طلع عندي. قلت ليه شوف. صوني، صيفط لي ياسين audio وقول لي، قالت لك كوثر راه تليفونها تخسر، ملي تبغي تصوني صوني لك وطلع لي التليفون، حيت انا على بالي راه غيصوني لي، حيت قلت لك غدوز 10 دقائق غادي يصوني لي راجلي. صافي، قال لي خو صافي انا نصيفطو ليه. بالفعل صيفط ليه ال audio، بقيت جالسة حق بالي ما بغاش يرتاح. عاود قلت لي ارا اسماعيل تليفونك، عطاني تليفون وقريت ال audio اللي صيفط لي ديال خويا ياسر، راه قالت لك كوثر تليفون راه خسر، صوني ملي تبغي تصوني لا صوني لي انا نطلع على التليفون. قال لي OK انا راني شاد الطريق لمراكش. conversation بينو وبين خو في ديك التليفون. ملي بقيت نصوني في واتساب، نصوني في واتساب، ما عندنا ال solde، قلت واتساب راه غيجاوب. كيصوني التليفون وما كيجاوبش. هادي الوقيته هادي مع شي 11، قلت وقيلا صافي راه شاد الطريق ومبرزط، بلا ما نزيد نبرزطو يبقى يتعصب يقول لك علاش كتصوني ليا بزاف. صافي دازت واحد، صافي عطيت لخو تليفونو، انا خدامه مع 5 الصباح، قلت لخو هكا التليفون ملي يصوني لي ياسين قول طلعوا ليا، ولا صونا وما دقيتو وما جاوبتك قول لي راه نعسات كوثر. صافي نعست هكاك خاطري، هذيك النعسه اللي نعست ديك الليلة ما عرفتش شنو هي ديك النعسه، واش طاح لي ال tension واش ترفع. المهم انا عيني كنحل باغي نبقى نتسنى يصوني عاد النعس وما قد انا باغي نتسناه، ولكن الجهد ديالي ما قادرش يبقى عيني كيتغمدوا وانا تنحلهم ونقول ها هو غيصوني، ها هو خو غيطلع لي التليفون. صافي هادشي اللي كاين، بقيت هكاك. لا مع الجوج ضربتني الفيقه. السبت في الليل، مع جوج الحد، 2 الصباح الحد ضربتني الفيقه. كنشوف انا ما عندي لا تليفون ولا، شعلت التلفازه كنشوف الساعة في التلفازه لقيتها 2 وشي 40 دقيقه. كنسمع دارهم كيهضروا، كنسمعهم طالعين عندي في الدروج، وانا خرجت عندهم قلت لهم شنو واقع؟ كيقولوا لي اري la carte والتصويره. قلت لهم صافي الصوت ماشي صوتو والكتابة ماشي كتابته والتليفون طاح عليا. صافي ملي بغاو la carte والاخر الصوت ماشي صوتو، حيت الصوت بحال شي واحد داير يديه فوق وكيهضر معايا. قلت انا هو ماشي صوتو، ولكن بقيت انا كنقنع في راسي بلا ما تمشي شي حاجة بعيده. صافي مع الجوج خدا بواحد la carte photocopie ومشى déclara لل gendarmes، وبقينا حنا جالسين جالسين كنتسناو الجوج، ثلاثة، الربعة، الخمسة، 6 pile، 6 pile. اختو شادة التليفون في يديها، كل ساعة نجربوا l'appel باقي التليفون طافي. اختو شادة التليفون في يديها وانا جالسة حداها، مو جالسة حدايا، وهزيت la carte ديالي activيتها في تليفون مو بتاع الله يصوني شي حد. هو يخرج يسهر برا؟ لا ما مولفش راجلي، 12 الا تعطل 12، الوحدة راه الا جمع الوحدة راه يكون عنده سبب على الجمع الوحده. قلت لك مع خديت درت la carte ديالي في تليفون امو، كنتسنى توصلني شي appel ديالو. اختو شادة التليفون في يديها. صافي بداو كيجيونا الافكار الخايبين، تنقولوا وقيله خداو ليه الطوموبيل وربطوه في شي غابه وما لقاش وقتاش يوصل، وقيله داو الاخر ديال شي بلاصة وداو ليه فلوسو البزطام وتا واحد ما بغى يهزو. يعني بقى عقلنا بقينا تنقنعو عقلنا راه شفروه وخداو ليه التليفون. هادشي قلنا داو ليه الطوموبيل والتليفون وبزطامو، ولكن القتيله ما بغيناش ندخلوها لراسنا، حيت ما تطيحلكش في بالك هاد القتيله هادي، ما تطيحلكش في بالك هادي ديال شي مافيا، ديال شي حاجه. تقولي الا سمعتي مافيا قتل شي حدا كتقولي خدام مع المافيا، ولكن انسان كيمشي يخدم على راسو، كيجي لدارو، كياكل في دارو، يخرج في دارو، كيضل في دارو النهار كامل. الا مشى غيمشي للقهوة وغادي يجي. مع 6 شعل الواتساب، شعل، طلعوا جوج شرطات في الواتساب. اختو بدات تصوني، طفاو عاوتاني التليفون. دازت 6 وشي 40، 46، 40 دقيقة، قلت 7، كتقول لي كوثر راه عاودوا فتحوا. مع فتحوا مع عاودنا صونينا في واتساب، جاوبنا واحد لواحد. انا تنقول هو، انا قلت حتى تليفونو طفى وهو شعلو، mais كي هذاك كيهضر ماشي صوتو، صوت واحد كبير. الو الو خويا، السلام خويا. قول له وعليكم السلام، كيضرب شوية عليه بحال ما واقع حتى شي حاجه. وعليكم السلام خويا، فين لقيتي هاد التليفون؟ ديال من؟ قال اختي هاد التليفون لقيتو في واحد القهوة في مراكش، في مراكش في واحد الطبلة واحد السيد مع شي ناس مشاو خلاه. باش عرف هاد السيد مع هادوك الناس ولا ديك الناس مع داك السيد؟ كيعاود يثبتوا علينا الهضره. في مراكش. عاودوا لنا الهضرة ديال مراكش اللي صيفط لي انا راجلي، رانا غادي لمراكش، وصيفطها لخوه، قال لي انا راه ما كاينش هنا، راني شاد الطريق لمراكش. يعاود ياكدوا لنا زعما راه السيد في مراكش، يعني لا تعطل راه باقي شاد الطريق لمراكش. قالت لي خويا فين لقيتي هاد الطوموبيل؟ فين لقيتي هاد التليفون؟ فين قهوه؟ قال له واحد القهوه، مبقيتش عاقلة على سميتها، راه ال audio كاين، سيتي ولا شي حاجة في كيليز. قالت لي اين بلاصه؟ قال لها كيليز مراكش. اللي سولتي عليه يقول لك كيليز، اي حاجة معروفة كيليز. انا دابا ما تنعرفش فيه، ويقول لي شي حد نقول لك كيليز. والقهوة ملي قلبنا عليها في جوجل في كيليز ما كايناش، وملي قلبنا عليها في جوجل، قلت لختو قلبي عليها في جوجل في قنيطره ولا سلا، طلعت لينا في سلا. كاينه في سلا، في حي رحمه، حي السلام، بحال هكا. كاينه فروع ديالها في سلا، ما عرفتش انا دابا نعطيك سميتها، كاينه في ال audio اللي حيت حنايا ملي كنا كنهضروا معاه في الواتساب درنا audio توصلتي به، بقات تصنت لي، غتسمع ديك السمية ديال القهوه، حيت جاوب دغيا السيد حافظ، ما بقاش كيهضر بشوية عليه بحال زعما راه بصح لقيت. قالنا راه لقيتوني غندير واحد، لقيتوني كنقلب على شي هذا ديال البوليس. ملي قطع المكالمه، شنو درتو؟ ملي قطع المكالمة صيفطنا ال audio دغيا للاب ديالو. الاب ديالو واخا déclara في ال gendarmes هنايا ما قدرش يجلس، طلع القنيطره يعاود يقلب في قنيطره في centrale. centrale قالوا لي ما كاين حتى شي حاجه. عاود مشى للمهديه، المهدية قالوا لي ما كاين حتى شي حاجه. مشى للزموري يشوف في السبيطار، ولا كيقول لك باغي غير نلقى، بغيت نلقى ولدي غير في ال commissariat. ولينا حنا قلنا بغينا غير يكون ضارب شي حد ولا غير يكون مشدود، بغينا غير يكون مشدود. صحابو خرجوا كيقلبوا عليه في الغابات. صافي بقى كيقول لنا راسنا فقدتوا الامل. فقدنا الامل، صافي دخل معنا الزايد. الوقيته اللي اتصلوا بكم الدار؟ مع 2. قالوا للشيخ يرجع مع 12، ورجع عندهم مع 12. قالوا لي واش دارك؟ قالوا لي سير، حيت مشى عندهم رجع عندهم مع 8، قالوا لي سير مع 12 وعاود رجع عندنا. رجع مع 12، قال لهم باقي ما كاين حتى شي حاجه، وراهم ال audio. مشى مع 2، كنسمع انا جالسين كنسمعوا المقدم قال للشيخي تكلم l'adjudant ديال الدارك. صافي تما سمعنا تكلم l'adjudant بوحدك. ما صافي انا تكيت، قلت لا لا لا، يكون بغى يعاود يسولو، ما كانش البارح l'adjudant وقيله، وبغى يعاود يتاكد منه. شوية دازت 10 دقائق، كلشي كيغوت، كلشي كيغوت. شوية تيقول لك الخبر ما صحيحاش، شوية تيقول لك الخبر صحيحه، الخبر صحيحه. وقاوه قالوا لشيخي راه ولدك مقتول في النواحي ديال هذاك عزوزيه، سيدي عزوز في كازا، نواحي ديال كازا. كيفاش تقبلتيها؟ ما تقبلتهاش. انا باقي دابا كنهضر معاك ما متقبلهاش. انا باقي تنتسنى يحل الباب ويقول لي راه داك اللي شفتو راه وجهه محروق ماشي انايا. مشيتي للمستشفى؟ مشيتي لل اليوم مشينا la morgue، عطاونا الجثه، عطاونا الجثه. اللي كنبغيو نشوفو تيقولوا لك احسن بلا ما تشوفي. كيقول لك ملي شفنا الجثة كاينه كامله، الرجلين كلشي، هاد الركابي كاينين متراسين في الجثة. كاينه حروق. علاش ما خلاوناش نشوفوه؟ على كان السيد بوجهه. الكسده او الوجه؟ كيقولوا غنص الوجه، ولكن ما شفناش. اللي غنقول لك باينة الوجه، وجهه كامل. حيتاش كيقول لك، كيقولوا لنا الدارك اللي شافوه، تيقول لنا الدارك اللي شافوه الا بغيتو تبقاو مرتاحين بلا ما تشوفوا، بقاو مرتاح، خليو ديك الصورة اللي شفتو فيها اخر مره. كيقول لك بلا ما تشوفي ديك الصوره، حيتاش قبلتي الوضع؟ باقا مصدومه، انا ما باقي ما متقبلاش هاد الوضع. شنو رسالتك من هذا المنبر؟ الرسالة ديالي من هاد المنبر، بغيت ياخذوا لي حقي وحق بنتي وحق والدي وحق خوتو. شوف والدي عزيزين علي، والدي عزيزين علي، خوتو عزيزين، بنتو كيحماق عليها. دخلوا على التيك توك ديالو وشوفوا كيفاش كيتصرف مع ديك البنت. راه بنتو غادا كتجري وهو كيجري موراها بحال الدري الصغير. راه بنتو غادا كتحبو وهو كيحبو موراها. كيشكروا على الاخلاق بحال راه شتي كلشي، شتي الناس، ولد الناس اللي ما عندوش. ملي ذبحنا العيد قال لي. نشوف شي واحد ما معيطش. قال لي راه خصني نصدق منه. قلت لي اه. قال لي تنشوف شي واحد ما عندوش ما عيطش ونعطيه. قلت لي صافي، ملي تشوف شي واحد ما عيطش ها الثلاجة هز منها اللي بغيتي. قال لي صافي صافي، بقات هكاك. هادشي اللي كاين. كنطلب من سيدنا ومن الحموشي ياخذوا لي حقي وياخذوا حق بنتي وحق والدي وحق عائلتي كاملة اللي تحرقنا فيها. علاش هاد السيد، وبغينا نعرفوا هاد السيد اش دار لهاد الناس. واش شفاره؟ ملي شفاره علاش داروا فيه هادشي كامل؟ يشفروا ويمشيو. السيارة طلقات؟ باقا ما تلقات حتى شي حاجة. المحمول ديالو؟ لا، ما تلقات حتى شي حاجة. هادشي اللي متوصلين به الان باقي ما كاين حتى شي حاجة ديالو، لا بسطام ولا حتى شي حاجة باش خداو وطلع. باقي البحث مستمر. هادو الدرك ديال العزوزيه وديال تمسنا دايرين خدمتهم، ماشي نقول لك ما دايرينش خدمتهم، تعاملوا معنا احسن تعامل. انا كنقولها قدام الناس، انا ما غاديش نخاف من حتى شي واحد. تعاملوا معنا احسن تعامل، حسبونا بحال عائلتهم، وهما اللي كنحسوا بهم بحال كيخدموا على القضية ديالنا اللي مخلينا مطمئنين. وبغيت نقول لهم ماشي غير دفناه صافي ديروا، واخا دفنا راجلي بقاو خدامين بحال الخدمة اللي كنتو كتخدموا. ثقتكم في الدار كبيرة؟ ثقتنا في الدار كبيرة وفي سيدنا وفي الحموش وفي كل شيء، في الامن الوطني ديالنا كامل. ولكن بغيت نقول لهم واخا راجلي تدفن يبقاو خدامين كيف كان راجلي تما، حقه ما يضيعش، حقه ما يضيعش وحق بنته ما يضيعش وحقي ما يضيعش. كلمة الأخيرة، الله ياخذ فيهم الحق والله يصبرني، صبر عائلته، صبر والديه، صبر خوته، والله يجعله من أهل الجنة. ولا وشي واحد الإنسان من أطيب خلق الله وكيصلي صلاته، واخا يعطلها حتى 12، يجي حتى 12 ويصلي صلاته وعاد ينعس، ما ينعسش بلا ما مصلاش. كيشتغل في واحد المحل ديال المواد الغذائية والقطنية وبزاف د الحوايج في ولاد وجيه. خدام مع شي حد وقت الفراغ، ملي كيخرج مع الست ديال من الستة من الخدمة، راه الطوموبيل اللي عنده، راه خرجتي سولتي صحابو، نص صحابو باقي كيسالونا الكريدي فيها. قال لي كوثر ناخذ الطوموبيل، لكن ناخذوها نكريديوها وبعد نخلصوها شوية بشوية. والام دي طموح باش تتعاون مع قال لي هاد الطوموبيل ملي نخدموا في هاد inDrive غتخلص راسها ودير لينا بزاف د الحوايج. قلت ليه الله يسخر، تعاونوا مع دارهم، تعاونت معاه، تعاونوا معايا دارنا، كلشي تعاون معاه باش ياخذ ديك الطوموبيل. ديك الطوموبيل والله باقا ما كاملاش. الا خرجتي دابا وسولتي صحابو كل واحد تلقاه عاطي واحد القدر باش ياخذ ديك الطوموبيل. وعطينا ليه مساك باش تعرف الثقة ديال صحابو، عطينا ليه بلا ورقة بلا حتى شي حاجة ديك. وانا ان شاء الله غنخدم وغنعوض كاع الناس اللي كيسالوه. انا كنقولها لهم دابا، الناس اللي كيسالوه اللي خدم من عندهم كريدي ديال الطوموبيل، انا اللي غنعطي لكم ان شاء الله. غير صبروا عليا نخدم والله تنرجع لكم فلوسكم واحد واحد. عطي راجلي هو خدام، هو في الحلقة ديال ديك الكريدي وكيقول لي خصني نعطي لفلان، خصني نعطي لفلان، خصني نعطي لفلان. انا غنرجع لكم فلوس ان شاء الله، غير صبروا عليا، حتى واحد ما غادي تضيعوا في حقكم، واخا مات ياسين حقكم غتاخذوه ان شاء الله. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم في مواقع.